نحن مع DRS، انا مع DRS، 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 انا هو DRS، انا DRS. انتم راكم مولين من طرف القطر، انتم رباعة زيتوت ودهينة وجماعتهم. Vive DRS، vive ال DRS. راكم داعمين من طرف القطر، انتم الحركة ما تديوناش هذا الثورة، مش حراك، هذا c'est une révolution. وانتم حبيتوا تنحيونا الحاجة الوحيدة اللي تحمينا، اللي تحمي الجزائر، ال DRS. ها هي ولاد الحرام. Mais l'islam, est-ce que c'est de la politique؟ L'islam, est-ce que c'est une affaire nationale؟ يعني on doit tout gérer par l'islam. يعني اذا ما عندناش DRS صحيح رحنا رحنا. يا طز فيكم، طز الروتوز، الحراك انا واحد منه. دائما صحاب ثورات، ولكن بدلوا ال masque، ils ont changé ال masque. ولا دينية ولا دينية، الدين راهو شخصي. علاش راهم يستعملون كل الوسائل لتحطيم DRS؟ لماذا؟ لانه صعيب. انتوما رباعة زيتوت ودهينة وجماعتهم، راكم داعمين من طرف القطر. كيفاش؟ ما درحوا بينا.